اخوان، ابتداء من دابا، نتوما بعدا اللي حاضرين، اللي بغى يبان مثلا الا انطلق ال live في الانستغرام وما بانش لك، حاول دير تبقى تخرج وتدخل حتى تبان لك ديك الايقونه ديال ال live، حيت كاين مشكل في الانستغرام بصفة عامه. الناس اللي كيديروا les lives، شحال من واحد دابا ما كيبانش ليه ال live طالع حسب les messages اللي كيوصلوني. 5 5، اللهم يسر ولا تعسر. يلا بسم الله، بسم الله، يلا غادي نبداو على بركة الله. اول حاجه، والعزيز على ميمتو عمرو ما يتقاشر. اذا حنا دابا في الحصة الثانيه، في ال live رقم 2، بالنسبة للاساسيات ديال مادة الرياضيات اللي كنديروهم في هذه العطلة الصيفيه. وحنا دابا راه خدامين بواحد الاستراتيجيه، خدامين نحيدوا علينا الاساسيات وفي نفس الوقت ما نضغطش عليك باش تحس براسك انك في عطله وفي نفس الوقت تستافد. هذاك الشيء علاش كنديروا حصص مقطعين، ولكن هاد الحصص راه مهمين على الحصص ديال الدروس ديال الباك، في خبرك ولا لا؟ حيت les bases هما كلشي. هادشي بلا ما نكثر الهضره. في الاخر ديال الحصة غادي يكونوا معنا جوج فائزين بالعرض مجانا. وملي كنقول العرض راه الخدمة يوميا، الخدمة يوميا بدون توقف، وفي العطل كنخدموا ثلاثة الحصص في النهار. وبطبيعة الحال اي واحد كيربح راه كيستافد حتى من التوجات ديال ال concours. وبالنسبة للناس اللي بغاو يسولوا على العرض، ها هو الرقم ديال فريق العرض الفوق، ها الرقم الاولاني، ها الرقم الثاني. اختار واحد الرقم وتواصل مع فريق العرض، صيفط لهم كلمة عرض، غادي توصل بجميع المعلومات. وكنضمن لك انه الخدمة ديال بصح، كنخدموا على جميع الانواع ديال التمارين. داكشي علاش الحمد لله التلاميذ ديالنا كيجيبوا اعلى النقاط، اللي من بيناتهم عشرينات تترعرع. هادشي بلا ما ندوي عليه، راه كلكم كتشوفوا هاد الامور هادي. يلا بسم الله، بسم الله، يلا كلشي انتبه معايا حيت هاد الحصة مهمه. داك النهار كنا توقفنا في المعادلات من الدرجة الاولى، ولكن ماشي دوك المعادلات اللي كيعرفهم خوك الصغير اللي كيقرا في الثاني، لا، المعادلات اللي فيهم القيمة المطلقه، حيت هاد السنة هادي ما خصكش تخلع من القيمة المطلقه. وراه داكشي الاخر ديال ال cos وال sinus داكشي جاي في الطريق، غادي نعصيو باباه. نحيدو بعدا علينا القيمة المطلقة اللي كتخلعكم، حيت ضروري وانت تطلع للباك وباقي عندك مشكل في القيمة المطلقه، لا يعقل، لا يعقل ابن عمي. راه كلينا اللي هاد العصا داك النهار، ولكن غادي نعاودو نبازيو عليها في هاد الحصة هادي، وغادي نزيد شي حوايج اخرين. راه غادي يكونوا بزاف ديال الحصص المباشرة الخاصة بالاساسيات. يلا غادي نعاود دوك القواعد ديال داك النهار، عاد غادي نبدا في شي حاجة جديدة كتذكير. وكلشي partage الاخوان، كلشي partage. المعادلات، المعادلات من الدرجة الاولى، حيت كاينه من الدرجة الثانية غادي نشوفوها من بعد. من الدرجة الاولى، la valeur absolue، la valeur absolue. اوكي، اذا القيمة المطلقه، كندويو على القيمة المطلقه. يلا اسمحوا لي واحد الدقيقة الاخوان، نعاود لكم دوك القواعد عاد نعطيكم شي حاجة جديدة في هذه الحصة هذه. هذا فقط للتذكير. يلا ركز معايا، ركز معايا، الله يرضي عليك، ركز معايا. دابا نتوما كاملين كتعرفوا انه مثلا الا عندك واحد العدد، واحد العدد un nombre x، ما عرفتي لا واش موجب ولا سالب، والداخل ديال القيمة المطلقه، هاد القيمة المطلقة هذه ممكن نحيدوها. كيفاش كنحيدوها؟ كندرسوا الاشارة ديال داكشي اللي لداخل ديال القيمة المطلقه. يعني غادي يكون عندك جوج حاجات اللي غادي تعطيك، يا اما غادي تعطيك اشنو؟ يا اما غادي تعطيك x، يا اما غادي تعطيك ناقص x. اوكي، هادشي عرفناه. ولكن امتى غادي نحيدو القيمة المطلقة بلا ما نزيدو والو؟ الا كان داكشي اللي لداخل ديال القيمة المطلقة موجب، زعما داك x موجب مزيان. امتى غادي تعطيك ناقص x؟ الا كان داكشي اللي لداخل ديال القيمة المطلقة سالب. ولكن راه الاغلبية ما عرفتش علاش كنزيدو بالضبط ناقص حدا x. علاش؟ حيت اخويا القيمة المطلقة حسب القواعد ديال مادة الرياضيات، هذوك اللي اخترعوا لينا القيمة المطلقة قال لك راه القيمة المطلقة ديما كتساوي شي حاجة موجبه، مستحيل باش تساوي شي حاجة سالبه. ايوا انت راه غادي يبان لك هادشي سالب، لا. دابا تخيل معايا هاد x هذا سالب، الا حيدنا ليه القيمة المطلقة خص يكون موجب، وباش يكون موجب خصنا نحطو ناقص حداه. ياك x سالب الا ضربتيه في ناقص راه موجب، راه هادشي دابا راه موجب. هذا اصلا موجب، اذا ما كنزيدوش ليه ديك ناقص. هذا هو التفسير ديالها. اذا هذه اول قاعدة شفناها. صافي، حاولوا هذا الشيء ما يخلعكمش باقا الاخوان، حيت راه عندك شي حوايج جداد في البكالوريا خصك تضرب معاهم هذا الشيء. صافي، خص يكون عندك بحال 1 زائد 1. مزيان، دابا نجيو للمعادلات. المعادلات، شنو غادي نحتاج في المعادلات؟ équations. شوية بشوية عليك. وحتى les inéquations، يعني حتى المتراجحات. اوكي، ركز معايا. عندنا خويا القيمة المطلقة ديال x كتساوي عدد موجب. اوكي، حنا بغينا نحلو هاد l'équation هادي، هاد المعادله. شنو كدير؟ تكافئ ماذا؟ تكافئ ماذا؟ كتعطيك جوج ديال الحوايج. شنو هما جوج ديال الحوايج؟ ركز معايا مزيان. كتعطيك x كتساوي a او لا x كتساوي ناقص a. ولكن الاغلبية عاوتاني هذوك اللي عندهم مشكل في مادة الرياضيات ما عارفينش علاش كنديروا هاد ناقص حدا a. ايوا بلاتي نفسر لك عاد ندوز. غادي نفسر لك هو الاول عاد ندوز. ياك حنا في عطله، حنا خويا ما زربانين ما زربانين. انت غير رد معايا البال باش تحيد عليك الاساسيات، راه غادي نعطيك داكشي اللاصق اللي كنعطيك دابا. ياك حنا كنعرفوا بان القيمة المطلقة normalement خص تكون بحال هكا. يقدر يكون داك x موجب، يقدر يكون هاد x هذا سالب. الا كان x سالب كتعطيك ناقص x، داكشي علاش كنديرو بحال هكا. صافي، ولكن حنا في الرياضيات ممكن نديو هاد ناقص لديك الجهه، هذاك الشيء علاش كنديروها حدا a، عوض لا نديرها حدا x كنديروها حدا a. هادشي اللي شفتو في ال cinquième. ايوا شوف هادشي اللي كان كيخلعك في ال cinquième راه حامض، غير انت اللي كتصعبو. يلا هادي مشات، ها هي المعادلة. دابا الا عندك القيمة المطلقة كتخرج منها جوج معادلات. السلام عليكم. اجيو نمشيو للقاعدة اخرى، اخر قاعدة. اخر قاعدة شنو هي اخر قاعده؟ حيت في البكالوريا ماشي ديما كيعطيك الاستاذ ولا في التمارين ولا في الوطني ولا في اي حاجة القيمة المطلقة في واحد الجهه، لا، ممكن تلقى القيمة المطلقة ديال حاجة كتساوي القيمة المطلقة ديال حاجة اخرى. حتى هذه كنخرجوا منها جوج ديال المعادلات، كنحيدوا ديك القيمة المطلقة حيت المعادلات ما تحلهاش حتى تحيد القيمة المطلقة. ها انت ها شنو غادي تعطيك؟ x كتساوي y او لا x كتساوي ناقص y. وعطيتكم داك النهار التفسير ديالها. هو في الحقيقة غادي تعطيك اربعة ديال المعادلات، ولكن راه جوج كيتعاودوا، هذه غادي تعاود جوج مرات، هذه غادي تعاود جوج مرات، داكشي علاش كنديروا غير هاد الجوج. اذا عقلوا عليها مزيان. احنا تهنينا من داكشي ديال ال cinquième اللي كان كيخلعكم الاخوان. يلا اللي ضبط اولا اللي فهم يطابي 5 5 باش ندوز للحوايج اخرين. مي مي ايا خويا العرض مفتوح، التسجيل مفتوح، راه عندك الرقم ديال فريق العرض، تواصل معاهم. اللهم يسر ولا تعسر. حيد عليا، حيد عليا. اجي دابا مادام اننا كندويو على الدرجة الاولى، المعادلات من الدرجة الاولى او الحدوديه بصفة عامة من الدرجة الاولى، اجي نذكركم بواحد الحاجة حتى هي كتحتاجوها في البكالوريا، كتحتاجوها او لا كتحتاج بالضبط تعرف كيفاش تتعامل معها. هادشي كلشي في اطار الاساسيات، راه مازال ما دخلنا للدروس. الدرس غادي تزرب عليه بشرط انك تفهم الاساسيات. يلا ركز معايا، ركز معايا. le signe، دابا غادي ندويو على الاشاره. الاشارة ديالاش؟ le signe، اشارة اشنو ديال هاد العجب؟ a x زائد b. هذه كتسمى حدوديه من الدرجة الاولى، هذه كتسمى حدوديه من الدرجة الاولى. ايه سهلة، ولكن انا الدور ديالي انا اعتبرتك دابا بحال الا ما عرفتيش لهذا الشيء، باش نعاودوه كلشي، كنعاودوه كلشي من السبعة الثامنة التاسعة ال cinquième sixième، باش ما يكونش عندك مبرر، حيت نهار غادي تجي اخويا تبرص لي راسي تقول لي هذه ما عرفتهاش وهذه ما عرفتهاش، نهار غادي ندخل الدروس اقسم بالله تنشير عليك بشي 10 دراهم تجيك في الراس. صافي، هادشي خص يكون عندك بحال 1 زائد 1. عطي لخوك الصغير يتبع معنا، راه غادي يفهم. الله يهديكم. يلا زيد زيد زيد. شنو كنديرو؟ كندير واحد الجدول. هادشي دابا غير كتذكير، ماشي زعما كنشرح ليك، لا، هادشي غير كتذكير. شوف معايا، جدول الاشارة كنديروه من moins l'infini حتى ل plus l'infini. هذا هو اللي كيتسمى جدول الاشاره. هنا كنديرو ديك الحدوديه، حدوديه من الدرجة الاولى a x زائد b، حيت غادي نحتاجها بعد قليل. شنو هي اول خطوة كدير؟ كتلقى الحل ديال هاد المعادلة هادي. ما تقولش لي ما عرفتيش الحل ديال المعادله. فين كتنعدم؟ كتنعدم في ناقص b على a. ها انت كتنعدم في ناقص b على a. مزيان مزيان. المعادلة من الدرجة الاولى، عطيها لخوك الصغير غادي يجاوب عليها كما قلت. اذا شنو هي الخطة اولا شنو هي الفكرة اللي كنعتمدوا عليها؟ الفكرة اللي كنعتمدوا عليها هي اننا كنديروا اشارة a، الاشارة ديال هاد a على اليمين والعكس على اليسار. اذا هنا كنديروا le signe de a، وهنا ال contraire او العكس ديال le signe de a. كيفاش؟ الا كان هذا العدد a موجب، اذا هنا غادي تكون زائد وهنا ناقص، العكس. الا كان a سالب، هنا غادي تكون ناقص وهنا العكس. صافي، مزيان. علاش كندير من moins l'infini حتى plus l'infini؟ حيت هذه حدوديه، un polynôme. هادشي ديال les polynômes، مجموعة التعريف، راه كلشي داكشي هميتك منه. راه دابا يلاه بدينا، اولا كاع مازال ما بدينا، نقولوا كاع مازال ما بدينا. يلا اللي تفكر هذه القضية الاخوان، الله يرضي عليكم، يعطيني 5 5، حيت انا ما غاديش نزرب، كنمشي شوية بشويه. وكنحلف لك والله الذي لا رب سواه الا الحصص ديال les bases راه مهمين على الحصص ديال الدروس. راه الدروس ديال الباك انا غادي نشرحهم لك في 2 دقائق، غادي تفهموهم وغادي تطير فيهم، ولكن ما تلقاش ليا مشكل في هذا الشيء ديال السنوات اللي قبل. يلا اللي فهمي طابي 5 5، ندوز. حيد عليها. يلا ندوز. صحاب 90 شادين في المستقيم المدرج، ما كتسرطش ليهم. الناس ديال باك 2027 قريبا غادي تعرفوا صحاب 90، صحاب 90. عطاوهم واحد المصطلح اخر اللي هو الشناقه، ولكن صحاب 90 حسن. راه عامين هادي وكيشدوا في المستقيم المدرج، راه صافي يدهم راه لفن. يلا ركزوا معايا دابا، نمشيو دابا لاهم حاجة، غادي نديرو التطبيق. غادي نديرو التطبيق، ركز معايا مزيان الله يرحم جدك 17 والستنان. قبل ما نمشي للمتراجحات غادي ندير واحد المعادلة، معادلة résoudre dans R، حيت اخر مجموعة تعرفتوا عليها في المسار الدراسي ديالكم هي المجموعة R، مجموعة الاعداد الحقيقية. résoudre l'équation suivante، عندك 9 x ناقص 4 القيمة المطلقة ديالها كتساوي 3 x زائد 1. اصحاب السي هما اللي كينشطوا لينا القضية، كينشطونا العام كامل. عرفتي شنو هي تخلي la page ديالك وتبقى تتبع هذا الدور؟ راه la fin de la fin، يعني كيكون عندك الوقت. حنا بغينا غير شي وقت، شي وقت والله الا ديال رب سواه. كنخدموا مع الناس ديال العرض يوميا، وما كرهناش يديروا 9 ايام في السيمانة، 9 ايام، 9 ايام يديروها في السيمانة. انا هاد الناس ديال صحاب ال système ما عرفتش فين كيلقاو غير الوقت. وانا دابا راه بغيت زعما حتى انا نطلع على شي واحد ولا شي حاجة في les pages ديالو ولا نقابلو، وما كايناش الوقت. راه ماشي كنديروها بالعاني، لا والله الا ديال رباسي، وهي ما كاين الوقت، ما كاينش. فين هو الوقت؟ ما عندناش. يلا ركزوا معايا. On هذه غادي نسميها l'équation E. L'équation E، les équations كنرمزوا لهم ب E. اذا هذيك المعادله E شنو غادي نديرو؟ خصنا نحيدو القيمة المطلقه، خصنا نحيدو القيمة المطلقه. وباش تحيد القيمة المطلقة، بلاتي بعدا نعاودوها هنا. اذا عندك 9 x ناقص 4 كتساوي هاد التقاشر هذا. مزيان. شنو غادي ندير؟ غادي نحيد القيمة المطلقه. وباش تحيد القيمة المطلقة غادي ترجع اخويا لداكشي اللي شرحت لك، راه ما خصكش باقي تلقى مشكل صراحة، صافي هنيتك منه. ها جوج قواعد، جوج قواعد. اش من قاعدة هادي؟ اذا غادي تعطيك شنو؟ غادي تعطيك، غادي نحيدو القيمة المطلقة لهاد الطرف هذا ونحيدو القيمة المطلقة لذاك الطرف، بحال قلتي هذا موجب وهذا موجب. والحالة الثانية غادي تحيد القيمة المطلقة لهذا الطرف، راه غير كنطبق، كتساوي ناقص 3 x زائد 1. كلشي قدامك، كلشي قدامك، كلشي قدامك. هاني ساليت، هاني تهنيت من القيمة المطلقة اللي كتخلعني. دابا غادي يكون عندك جوج معادلات. يلا سير دير لي الحل. وبطبيعة الحال مجموعة التعريف ديال هاد المعادلات اللي كندويو عليهم في البداية ديال العام او السنوات اللي قبل راه كدويو على R، يعني الحلول اللي كنلقاهم راه كيكونوا في R. يلا سير انا نقاد الحساب. المهم الاخوان هادشي ديال الحساب انا كسول فيه، خصني نرد البال. اذا غادي نجيب هذيك لهنا، ماشي مشكل، في البداية ديال العام نديرو هاد الخطوات الحامضين. هذيك 4 نديوها تما، داكشي اللي كيدير خوك في التحضيري. زيد هادوك غادي ننشرهم، غادي تعطيك ناقص 3 x ناقص 1. دابا راه انت خصك دير هادشي، ما خصنيش كاع انا نشرحو، صافي حيدت لك القيمة المطلقة، دبر راسك. هادي مع هادي شحال كتساوي؟ 9 ناقص 3 هي 6، اذا 6 x كتساوي 5. مزيان. هنا غادي نجيب عاوتاني ديك ناقص 3 x لهنا غادي تولي زائد، وهذيك الاخرى الا ديتها تما غادي تولي 4 ناقص 1. OK، كيكون عندك جوج معادلات، ركز معايا راه في الاخر غادي نقول لك شنو غادي ندير. زيد. اذا x كتساوي 5 على 6، اييه، وهنا 9 10 11 12، 12 x كتساوي 3. واش باقي شي اختزال تما اولا شي حاجة؟ هادي بعد ما كتختزلش. اذا غادي تعطيك x كتساوي 5 على 6، x كتساوي 3 على 12. وديك 3 على 12 ممكن نختزلوها الا بغيتي. هاد الاختزالات ماشي ضروري ديرهم انت، غير الا بغيتي شغلك هذاك. اذا x كتساوي 5 على 6، x كتساوي 3 على 12، بمعنى 1 على 4. الاختزال 1 على 4. اذا هاني لقيت الحلول. واش هاد الحلول كاينين في المجموعة اللي قريتوها اللي هي R؟ كاينه. Donc alors bah oui، alors S، مجموعة الحلول S كتساوي 1 على 4 5 على 6. عطيتكم نموذج ديال المعادلة فيها القيمة المطلقة في الباك اخويا، خصك تزرب عليها، تفكر هادشي اللي درناه والسلام عليكم. ما عمرك باقي تقول لا القيمة المطلقة عطاونا القيمة المطلقة، طالعه القيمة المطلقة، فاك القيمة المطلقة ولا تقاشر. اللي فهمي tapez 5 5 ندوز لحاجة اخرى. بارطاجيوها الاخوان، بارطاجيوها الاخوان، راه صحاب 96 كيسيناريو ال live، راه مازال ما عرفتوا صحاب 96، الناس اللي طالعين جداد مازال ما عرفتوا صحاب 96. شوف لي تبارك الله، شوف حيد بالك. سير بحالك، هاد القاعدة خليها. OK. نشوف واحد المعادلة قبل ما نمشيو للمتراجحات، حيت صراحة هذه الحصة بغيت نركز لكم على المتراجحات. المعادلات كلكم غادي تضبطوهم. شوف، انا غادي ندير معاك هادو، غادي نكلفكم بواحد التمرين للبحث. صافي، سكرينيو هاد الورقة هادي، غادي نكلفكم. اجي كاع نخدموا هاد المعادله. اجي نشوفوا باباها، المعادلة E اللي هي القيمة المطلقة ديال x، باش تشوف ان القيمة المطلقة والله ما في يديها. بالله اللي كيتبع معنا هادشي ما بقاتش عنده ديك الهيبه. كان في الاول القيمة المطلقه، voilà، valeur absolue. ايوا صافي، انت يلا ركز معايا، ركز معايا. On شنو غادي ندير؟ شنو غادي ندير اخويا؟ المعادلة E تكافئ ماذا؟ نكتبوها بعدا عاد نوريك شنو غادي ندير. plus 1 égale 4. OK، دابا انت كاينين تما جوج ديال القيمات المطلقه، بلا ما تخلع ممكن ندير انا واحد اللعيبه، حيت شوف هذا اللي لداخل ديال القيمة المطلقة راه موجب، يعني بلا ما ندير دوك جوج حالات. علاش؟ حيت الا عرفتي الوسط ديال القيمة المطلقة موجب، يعني غادي تخدم غير بهادي. هذا الوسط هذا ديال القيمة المطلقة راه موجب، هذا هادشي اللي الوسط ديال القيمة المطلقة. علاش؟ حيت القيمة المطلقة ديال x موجبه بالقيمة المطلقة زائد من عند الله موجبه، واحد موجب، اذا هادشي ديال الداخل ديال القيمة المطلقة موجب. نفترض انك ما انتبهتيش، غادي نخرج منها جوج ديال الحالات، جوج ديال الحالات، بمعنى داكشي اللي لداخل القيمة المطلقة غادي تعطيك a زعما 4، او القيمة المطلقة ديال x زائد 1 كتعطيك ناقص 4. اشنو درت؟ طبقت هادشي اللي قريتو في ال cinquième وعاودناه في ال cinquième، كان كيبان لك صعيب ودابا راه حمضناه. ها صافي مزيان. يلا سير قاد ليا الحساب، قاد ليا الحساب وبقى بكي عطاونا. لا حول ولا قوة الا بالله. قاد ليا الحساب الله يرحم جدك 17 وستنان. سير الا ديت واحد لديك الجهة غادي تولي ناقص 1، ايوا 4 ناقص 1 هياش؟ هي 6. ها هي. زيد هنا عاوتاني القيمة المطلقة ديال x تساوي ماذا؟ الا ديت هاد واحد لديك الجهة غادي تولي ناقص 1، ناقص 4 ناقص 1 شحال كتساوي؟ كتساوي ناقص 10. ها هي، شتيها؟ ها هي كتبناها. OK، دابا غادي تركز معايا، دابا غادي تركز معايا، لاحظ معايا، لاحظ لاحظ. عمرك شتي شي بنت سميتها حسن؟ ها؟ عمرك شتي شي بنت سميتها عادل؟ عمرك شتي شي قيمة مطلقة تساوي شي حاجة سالبة؟ دخلنا عليك بالله، واش شي حاجة موجبة كتساوي شي حاجة سالبة؟ واش الموجب كيساوي السالب؟ المنطق ديالك لا. إذا هنا غادي نقول ليه مجموعة فارغة. علاش؟ ما يمكنش شي حاجة، حيت القيمة المطلقة ديما كتكون موجبة، هاد الطرف موجب وداك الطرف سالب. واش الموجب كيساوي السالب؟ لا لا لا. واش عمرك شتي شي دري سميتو رقية؟ لا، ولكن الفعيل ديال رقية كاينين، غير هو السمية لا. صافي، إذا هادي مشات، ما يمكنش كنقولوا مجموعة فارغة. غادي تبان لك ديك الأولانية، أو لا غادي تبقى لك ديك الأولانية. داكشي علاش حيدناها، حيت ما يمكنش شي حاجة موجبة تساوي شي حاجة سالبة. هذيك الفوقانية ولكن خاصك تعقل عليها بن عمي، ديما القيمة المطلقة كتساوي حاجة سالبة دير مجموعة فارغة، حيت ما يمكنش. ولكن هذه لا، القيمة المطلقة ديال x تساوي شي حاجة موجبة، ممكن. إذا غادي تبقى لك القيمة المطلقة ديال x كتساوي 3، وهذه غادي نطبقوا فيها القاعدة ديالنا. غادي نطبقوا فيها القاعدة ديالنا. شمن القاعدة بالضبط اللي عطيتكم في الدرس؟ غادي تعطيك x كتساوي a او x كتساوي ناقص a. هذا هو الجواب، هذا هو الجواب. Alors غادي يكون عندك جوج حلول. Alors S، مجموعة الحلول S كتساوي ناقص 3 او كتساوي 3. السلام عليكم. نتمنى تفهموا الاخوان علاش حيدت هادي، حيت الموجب ما كيساويش السالب. هادشي ما كاينش في الرياضيات، سول غير الوالد ديالك غادي يقول لك لا. اللي فهمي طابي 5 5 باش ندوزو للحوايج جداد. بارطاجيوها الاخوان، بارطاجيوها الاخوان. انا ما قلتش لك partager مع الناس ديال الباك، الحمد لله الناس ديال الباك الحمد لله راه 80% ديال التلاميذ ديال المغرب راه دخلوا معنا للعرض الحمد لله، باش تشوفوا الثقة ديال الاباء وديال الامهات وديال التلاميذ نيت، يعني ما محتاجينش ال partage مع الناس ديال البكالوريا، الحمد لله راه داخلين. حنا دابا كنقول لكم partager غير على حسب الناس ديال صحاب السيتعين اللي كيسينياليو ال live باش يتقطع. partager مع عمتك، خالتك، ديك عمتك المسمومه اللي غادي تسول فيك النهار غادي يبانوا النتائج، باش تعرف انك كتراجع. اللهم يسر ولا تعسر. حيد عليها. يلا دابا الاخوان، دابا الاخوان ملي تهنينا من هاد الشيء ديال المعادلات اللي كان كيخلعكم في ال cinquième وفي ال sixième، ها هو حمضناه. شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نمشيو لحاجة جديدة. شنو هي الحاجة الجديدة؟ المتراجحات، وكتحتاجهم وبقوة في البكالوريا. ما صدقتينيش سير سول شي واحد، شي صاحبك كيقرا في الباك او لا قرا في ال bac déjà، غادي يقول لك المتراجحات، حيت كنحتاجهم باش نديرو جدول الاشارة وفي الوطني وفي الفرد، راه ما يمكنش باش ما تعرفهمش. يلا كلشي غادي يركز معايا، الله يرحم جدك 17 والاستثناء، كلشي خصو يركز معايا. وما تخافش ما تخافش ما تخافش ما تخافش. في الاخر غادي نكلفكم بواحد التمرين من هاد السلسلة هادي. حنا دابا كما قلنا الاخوان، هاد القواعد كتعرفوهم، هاد القواعد كتعرفوهم، هادي بالضبط كتعرفها ياك. يلا ركز معايا، يلا ركز معايا. بالنسبة لواحد النقطة عاوتاني في الرياضيات، في الرياضيات حيت اول حصة دوينا على داكشي ديال التقاطع والاتحاد، عرفتي دابا علاش؟ حيت غادي نحتاجوهم. بالنسبة لهذا الرمز هذا شنو كيعني؟ كيعني union، يعني الاتحاد او لا اتحاد، اتحاد مجال، اتحاد مجال، réunion. صافي مزيان. امتى كنديروه بالضبط؟ امتى كنديرو الاتحاد؟ ملي كندويو على اللي هي او. انا غادي نشرح لك كلشي، غادي تشرح لك مزيان. بالنسبة للتقاطع l'intersection، l'intersection مجال تقاطع مجال، امتى كنديروه بالضبط في الرياضيات؟ ملي كتكون عندي و حاجة و حاجة، يعني و كتعني في الرياضيات التقاطع l'intersection. بالنسبة ل او كتعني الاتحاد. هاد جوج حاجة سهلة ومحقوره، ولكن كتشكل لنا الخطورة. انا ماشي شغلي عرفت واش هادشي حامض، ولكن الدور ديالي هو نحيد كاع دوك المشاكل اللي عندكم في السنوات اللي قبل باش ندخلوا للدروس ديال السنة الثانية بكالوريا، ما يبرصنيش شي واحد يقول لي هادي ما عرفتهاش هادي. هذا هو الدور ديال هاد الحصص الصيفية، استغلينا هاد العجب هذا. OK، حاجة اخرى اللي بغيت نذكركم بها، كلكم كتعرفوا المستقيم المدرج اللي غادي يشدوا فيه صحاب 60. شنو هو المستقيم المدرج؟ هو هذا، الاصل ديالو هو zéro، كيبدا من moins l'infini حتى ل plus l'infini، وهاد من moins l'infini حتى ل plus l'infini كتسمى R. OK. دابا شنو هي الفكرة اللي بغيت نوصل لكم الاخوان؟ شنو هي الفكرة اللي بغيت نوصل لكم؟ مثلا ملي تنقول لك x اكبر او يساوي العدد a، هذه خصك تحولها للمجال. خصك تحولها للمجال. اشنو كتعني بالمجال؟ ركز معايا، ركز معايا. مثلا العدد a كاين هنا، العدد a كاين هنا. شنو هما الاعداد اللي كبر من a؟ فين غادي يكونوا؟ غادي يكونوا في هذه الجهة، حيت x كبر من a. هاد x كنقولوا هما الاعداد اللي كبر من a، يعني هما هادو. داكشي علاش كنحولوها للمجال a plus l'infini. صافي، ديما الا عندك x كبر من عدد كتبدا من داك العدد حتى ال plus l'infini. مثلا x كبر من جوج يعني جوج plus l'infini، x كبر من 6 يعني 6 plus l'infini، x كبر من ناقص واحد يعني من ناقص واحد حتى ال plus l'infini. صافي مزيان، انا غير شرحت لكم في المستقيم المدرج. ولكن دابا العكس، دابا العكس، هادو راه غادي نحتاجهم بعد قليل، ضروري ضروري ضروري، وحتى في ال domaine de définition غادي نحتاجهم. رانا بسطت لك لاقصى درجه. ها الاولى عرفناها، ها الثانية. هادي شنو كتعني؟ لي x اصغر او تساوي a، x صغر من a، بمعنى كندويو على الاعداد اللي صغر من a. ها هي a، ولكن فين كاينين الاعداد اللي صغر من a؟ كاينين في اليسار ديالها، يعني هاد الاعداد، بمعنى كندويو على المجال moins l'infini حتى ل a، moins l'infini حتى ل a، moins l'infini حتى ل a. صافي، داكشي علاش الاخوان غادي تبقاو تشوفوني من البداية ديال العام حتى الاخر ديال العام، وفي الوطن وفي الفروض، وقت ما عندي x كبر من عدد راه كنكتبوه بهذا الشكل هذا، وقت ما عندي x صغر من عدد راه كنكتبوه بهذا الشكل. هادشي راه ما كيحتاجش الشرح، ولكن انا شرحته لك غير للتذكير، للتذكير. الله يرحم جدك السابع عشر. هاد الجوج هادو عقل عليهم مزيان، وغادي نوريك فين غادي تحتاجهم. يلا اللي فهم ايطابي 5 5 باش ندوز. اللهم يسر ولا تعسر. هيدا ليها. متراجحه كنحولوها للمجال. يلا حيد، خلي هاد الورقة هنا. دابا نجيو لاول مثال، نجيو لاول مثال. المثال الاول، résoudre dans R l'inéquation suivante. غادي تحل المتراجحه التالية. المتراجحه كنرمزوا ليها ب I. صافي، المتراجحه كنرمزوا ليها ب I. يلا كلشي غادي ينتبه معايا، حيت هذا اول مثال مهم، مهم على الامثلة الاخرى. يلا كلشي ينتبه الاخوان، كلشي ينتبه. عندك اخويا l'inéquation اللي هي جوج x ناقص 3، كندوي على القيمة المطلقة بطبيعة الحال، أكبر أو تساوي 1. أوكي، أكبر أو تساوي 1. يلا نسطرو عليها، حيت هذا هو الموضوع ديال الحصة ديالنا اليوم. أوكي، واحد الملاحظة مهمة قبل ما تحلها، قبل ما تحل أي متراجحة ضروري خصك تعرف ال domaine de définition. حنا دابا مازال ما درنا مجموعة التعريف، الحصص اللي جايين غادي نشرح لكم مجموعة التعريف، ولكن هادشي اللي كتخدم به في البداية ديال العام المجموعة التعريف ديالها هي R، بمعنى مجموعة التعريف ديال هذه هي R، حيت ما فيها لا الجذر لا المقام لا والو. صافي مزيان، وهذاك الشيء الاخر غادي نشوفوه من بعد. يلا بسم الله نبداو على بركة الله، توكلت على الله. إذا on هذيك l'inéquation I تكافئ ماذا؟ جوج x ناقص 3 اكبر او تساوي 1. ها بانت لي عاوتاني هنا هاد المسخوطات الوالدين ديال القيمة المطلقة اللي كتخلع علينا التلاميذ ديالنا. كويت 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 على الخوينزين كتخلعهم القيمة المطلقه. ها هي عطيتك الخاصيه، ها هي عطيتك الخاصيه. واش هادشي اللي الوسط ديال القيمة المطلقة واش انت كتعرف الاشارة ديالو؟ لا، هاد جوج x ناقص 3 راه ما عرفناها واش موجبه ولا سالبه. هذاك الشيء علاش كنديروا جوج اختيارات. دابا ما كندويش على هادي ياك، كندويو على هادي. خصنا نحيدوا القيمة المطلقة. انت ملي غادي تحيد القيمة المطلقة يا اما غادي تعطيك هكا يا اما هكا. هذاك الشيء علاش غادي نخرجوا منها جوج ديال الحالات، جوج ديال الحالات. يا اما غادي تعطيك جوج x ناقص 3 اكبر او تساوي 1، يا اما غادي تعطيك ناقص جوج x ناقص 3 اكبر او تساوي 1. اش من قاعدة طبقت ديال القيمة المطلقة؟ يقدر تكون هكا يقدر تكون هكا. السلام عليكم. صافي اني تهنيت من القيمة المطلقه. هادشي اللي بغيت نشرحه لكم، هادشي اللي كان كيخلعكم في sixième. يلا نلقاو دابا الحلول ديال المتراجحه. سير كمل، ولكن خصنا ننتبهوا بطبيعة الحال. دي ديك 3 لديك الجهة غتولي 3. اوكي، هاد ناقص هذا خصنا نديوه لديك الجهه، ولكن حنا في المتراجحات كنعرفوا انه الا ضربنا الطرفين في ناقص كيتبدل الرمز. راه داكشي علاش بدلت الرمز، حيت ضربت هنا في ناقص، هاد الطرف ضربته في ناقص وهنا ضربته في ناقص، حيت هاد الناقص غادي تمشي الا ضربتيها في ناقص، او لا بمعنى اخر دي ناقص لديك الجهة، ولكن خصك تبدل المتراجحه، ضروري تبدل المتفاوته. سير كمل، ما تحشمش ما تحشمش. جوج x اكبر او تساوي 4، جوج x اصغر او تساوي 3 ناقص 1. كنتعمد ندير شوية بشوية حيت ما متبوعين دابا لا بالفرض لا بالوالو. اذا x هادي كنبدلو هادي. شنو غادي ندير؟ x اكبر او تساوي 4 على 2، هنا 2 x اصغر او تساوي 2، حيت 3 ناقص 1 هي 2. كمل كمل حتى الاخر غادي نوريك شنو غادي دير. اذا x اكبر او تساوي 2، حيت 4 على 2 هي 2، وهاد 2 هادي الا ديتها لهاد الجهة 2 على 2 راه كتساوي 1 الاخوان، كتساوي 1، باينة كتساوي 1. هادشي اللي لقيت في الاخر، مخر لقيت x كبر من 2، لقيت x صغر من 1. ها علاش le sûr، ها علاش le sûr، ها علاش le sûr ابن عمي، ها علاش le sûr. شتي علاش عطيتك هادو باش تعرف هادو شنو كنقصدو بهم. شنو كنقولوا في المتراجحات ملي كتكون عندي اللامه؟ شنو كنقولوا؟ كنقولوا x اكبر او تساوي 2 او x اصغر او تساوي 2، بمعنى غادي ندير هذا المجال هذا اتحاد هذا المجال، حيت او كتعني الاتحاد، كتعني الاتحاد، كتعني الاتحاد. صافي مزيان، كتعني الاتحاد او كتعني الاتحاد. كون قلنا و غادي نديرو التقاطع. دابا الاتحاد ومنه alors مجموعة الحلول، مجموعة الحلول اللي كنرمزو لها ب S. زيد x كبر من 2، شنو كتعني بالمجال؟ كتعني من 2 حتى ل plus l'infini. اييه اتحاد x صغر من 1 كتعني من moins l'infini حتى ل1. هادشي كلشي عطيتو لك، هادي عطيتك كيفاش تحولها للمجال، هادي عطيتك كيفاش تحولها للمجال. ماشي بالضرورة مثلا هنا كاين هذا المجال فيه moins l'infini خصني نديرو في هذا الجهة، لا ممكن التبادل ماشي مشكل. صافي التبادل ماشي مشكل، بغيتي تبدا بهذا المجال عاد هذا المجال ماشي مشكل. A تقاطع B هي يعني A اتحاد B هي يعني B اتحاد A، داكشي ما فيهش مشكل. دابا غادي نشوفوا واحد الفكره الاخوان. واش عطيتكم كيفاش كتلقاو التقاطع او لا، عفوا، الاتحاد؟ حيت هذا اتحاد، هذا كيتسمى الاتحاد. غادي نسطروا عليه مجال اتحاد. مجال غادي دير واحد المستقيم المدرج بحال هكا، وغادي تاخذ جوج الوان. غادي ناخذ مثلا الاحمر والاصفر. اجي نرسمو هذا من moins l'infini حتى لواحد، يعني من هنا من moins l'infini حتى لواحد. واحد كاينه في هذا الجهة مثلا هي هذه. هذا هو المجال من moins l'infini حتى لواحد، كنديرو فوق المستقيم المدرج. وهذه من جوج حتى ل plus l'infini. جوج كاين هنا و plus l'infini كاين هنا. اذا هذا هو المجال. اذا شحال كيساوي التقاطع؟ شحال؟ ما غاديش نقول من moins l'infini حتى ال plus، حيت بيناتهم فراغ، يعني هذا غيبقى كما هو نيت، غادي يبقى كما هو. كون مثلا ما عنديش الفراغ، مثلا هاد الفراغ بيناتهم، غادي نقول من moins l'infini من هاد الطرف حتى لهاد الطرف. صافي الاخوان، هادشي راه شرحته في الحصة الاولى. اللي ما فهمش التقاطع او الاتحاد بين جوج مجالات ضروري خص يشوف ال live الاولاني، حيت كلشي شرحته. اذا هذه ما يمكنش نحولوها لمجال واحد، صافي كتبقى بحال هكا، حيت ما كيتشاركوا حتى في شي نقطه. اوكي، واحد الملاحظة اخرى خصنا نشيروا ليها في المتراجحات من السبع، من التسعة لحد الان، ديما كيقول لك الاستاذ الا لقيتي الحل ديال المتراجحه راه كدير التقاطع مع مجموعة التعريف. شنو هي مجموعة التعريف؟ ال domaine de définition دابا ديال هاد المتراجحات اللي كنخدموا عليهم هي R. اذا انت لقيتي مجموعة الحلول، هذه كتسمى l'ensemble de solutions. اوكي، ولكن خصك دير التقاطع، l'intersection مع D de I، زعما مجموعة التعريف. شنو هي مجموعة التعريف؟ هي R، هي R، ما تنساهاش. ديما كنديروا التقاطع مع مجموعة التعريف. غير هو ما احنا ما كنبينوش هذا العجب هذا، حيت R ما عندنا ما نديرو بها. ملي كدوي على R صافي ما عندك ما دير به. الا درتي هذا تقاطع مع R كيعطيك هذا نفسه نيت. انا ما بينتها غير باش نتوما تفهموا، نتوما ماشي ضروري تبينوها. يلا، اللي فهم يطابي 5 5 باش نمشيو للامثله اخرين. المهم هادشي كامل اللي كيهمني هو تعرفوا كيفاش تحولوا هادو للمجالات. وتبعوا معايا مزيان، ما تزبلوا حتى شي حاجة الاخوان والا ستندم. حيد عليا. في الاخر ديال الحصة راه غادي تكون مسابقة بطبيعة الحال ديال العرض. العرض راه واحد العالم اخر بلا ما نكثروا الهضره. بسم الله، توكلت على الله، بسم الله بسم الله. اجي كاع نشوفوا هاد المترجحه الاخوان. عندنا في ديك السلسلة القيمة المطلقة ديال x ناقص واحد اصغر او تساوي 1/2. انت اذا شنو غادي ندير؟ غادي تحلها. On بطبيعة الحال l'inéquation I si et seulement si x ناقص واحد أصغر أو تساوي 1/2. إذا خصني نطبق القاعدة ديال القيمة المطلقة. شوف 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 شوف، ربي دخلنا عليكم بالله، كون كنتي في ال cinquième شفتي هادي غادي تخلع. ودابا القيمة المطلقة كتحيدها، عندك جوج حالات، يا إما غادي تحيد القيمة المطلقة عادي، هادي ما عندك ما دير بها، يا إما غادي تحيد القيمة المطلقة وتضرب ديك القضية في ناقص. السلام عليكم، مالك مخلوع؟ هاي شمن قاعدة طبقت؟ نعاود نوريها لكم. ملي كتكون عندي القيمة المطلقة يا إما كتعطيك هكا يا إما كتعطيك هكا، داكشي علاش كيكون عندنا جوج متراجحات حتى في المعادلات نيت. زيد كمل كمل ابن عمي كمل. حتى. حتى تلقى الحل. سير دي هذاك الشيء لديك الجهه، غادي تعطيك 1/2 زائد 1، حيت ديت ناقص 1 لديك الجهه. هذه غادي نشروها ناقص x زائد 1. ايلي ايلي، زيد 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 زيد، عيط لخوك الصغير يعاودك في هادشي، والله الا حشومه كاع ملي كنشرحو. 3/2، 1/2 ناقص 1. OK، شوية عليك ما تزربش. x اصغر او تساوي 3/2، وهذه ناقص x اصغر او تساوي ناقص 1/2. علاش؟ علاش ناقص 1/2 بن عمي؟ حيت 1/2 ناقص 1 بالآلة الحاسبة كتعطيك ناقص 1/2، النص نقص منه 1، الخبزة مثلا إلا نقصتي منها النص كيبقى لك النص. المهم الآلة الحاسبة راه داكشي عادي الحساب. زيد باقي عندي هنا ناقص، خصني نضرب هذاك الطرف في ناقص وهذا الطرف في ناقص. ولكن شنو قلنا؟ شنو قلنا على المتراجحات؟ ملي كتضرب هاد الطرف في ناقص وكتضرب هاد الطرف في ناقص باش يمشيو دوك ناقصات، كتبدل المتفاوتة، كتولي بحال هكا. شتيها؟ سكريني هادو حتى هما هاد الجوج. هنا فين غادي تختبر دابا راسك واش فهمتي ولا لا. اذا كما قلت شكرا على التتبع ديالكم. موعدنا مع حصص اخرى، حيت كنديروا حصص مقطعين باش انت ما تحسش بالضغط وفي نفس الوقت تستافد. اذا الطريقة ديال المشاركة في المسابقة ديال العرض، حيت غدا غادي نختار الفائزين، غادي تحط قشر وطاقي 3 ديال صحابك في les commentaires في التسجيل ديال هذا ال live اللي غادي تنشر بعد لحظات على ال profil ديال الانستغرام. في التعليقات غادي تحط قشر وطاقي 3 ديال صحابك، وغدا ان شاء الله راه غادي نتواصل مع الفائزين بالعرض. وملي كنقولوا العرض راه فيها الخدمة يوميا، راه ما كاين لا عراسات لا عراضات. انا بعدا العائلة اللي كيعرضوا عليا ملي كيبدا العام راه السلام عليكم، ما كنعقلش عليهم ولا نقول لك راه مسافر ولا ما كاينش داكشي، ما كاينش. العطل كنخدموا 3 الحصص في النهار، وحتى les concours ملي كنساليو التوجد ديال الوطني. اذا هذا هو القانون، والى اللقاء.